Hello, our lecture. Objective of this lecture: definition of ataxia, classification of ataxia, inherited ataxia, and Wernicke's encephalopathy. Ataxia, its Greek word mean disorder. إذا كلمة ataxia جاية من الكلمة الإغريقية بالأصل تعني disorder، okay؟ أو عدم أو الخربطة، الخربطة هي disorder، okay؟ عدم الانتظام. Symptoms and signs of ataxia consist of gait impairment, unclear scanning speech, visual blurring due to nystagmus, hand incoordination, tremor with movements. إذا نلاحظ من هذني الستيتمنت أو الجمل gait impairment، إذا عدم انتظام بمن بالمشي. unclear scanning speech، يبدي الكلام مالته مو واضح، فشي يقوم يمدها للكلمة. كان من تقول له قول قسطنطينية يقول قسطنطينية، هيجي يمدها الكلمة بيسموه scanning speech. visual blurring due to إذا كان نستغمص قد قوي فالvisual blurring يبدي ما يشوف بوضوح، يقول لك غشاوة عندي بالصورة أو الصورة تتحرك، فلذلك visual blurred. hand incoordination، من يريد يكمش الشيء ما يروح عليه، من يريد يسوي alternative movement اللي ناخذها بالعملي ما يقدر يسويها. و tremor with movement، من يريد يمش الحاجة يبدي إيده تقوم ترجف ويصير عنده tremor، نسميها intention tremor. فلذلك هي Greek word mean disorder، سموها ataxia. كلها لو تلاحظها هي disorder اللي دا أحكي هنا. This result from the involvement of the cerebellum. إذا المين باثولوجي شنو هو cerebellum site and its afferent and efferent pathway، وكل شيء طاب للسيربيلم وطالع من السيربيلم من efferent و efferent pathway. فإذا هو السيربيلم الكوردينيشن، أو هو اللي يتحكم بالكوردينيشن مالتنا، هو اللي يتحكم بالتنظيم مال الحركات مالتنا. كل شيء داخل وخارج له إذا تأثر أيضا تتأثر الحركات، مو بس هو. فافرنت and efferent pathway. هنا عندنا نسميها cerebellar peduncles، مثل ما تذكرون بمحاضرة الانترودكشن حكينا عن connection between cerebellum and brainstem، اللي هو بالميد برين عن طريق superior cerebellar peduncle، وبالبونز عن طريق الميدل cerebellar peduncles، وبالميدولا اوبلانجاتا عن طريق inferior cerebellar peduncles. فمو شرط بأنه الباثولوجي يكون بالبرين، ممكن بالكونكشن ذني اللي هن البيدنكلز نسميهن. مثلا اكزامبل باللاترال ميدولاري سيندروم ينظر الانفيريور cerebellar peduncle اللي هو يربط السيربيلم بيمن بالبرين ستيم، فنسميها ataxia due to lateral medullary syndrome. فيصير قد المريض يقوم ataxia، يصير قد كان يعني من يمشي يميل للجهة اليمنى أو الجهة اليسرى حسب الليجن وين صاير. True cerebellar ataxia must be distinguished from ataxia associated with vestibular nerve or labyrinthine disease. إذا هنا نوقف، ممكن تجيني ataxia أخرى أو unsteadiness آخر مو نتيجة السيربيلم، وإنما due to vestibular nerve or labyrinthine disease. Okay? As that later result in disorder in gait associated with significant degree of dizziness, lightheadedness. إذن الفيستيبولار واللابرنثين اوكي يصير وياها ديزينس، يقول المريض كلش يصير عنده فالديزينس قوي، وشعور بانه يقول لك راسي مدى احس بي، راسي مثل الفراغ بي. فهذا due to vestibular of labyrinthine. بينما الترو cerebellar ataxia is devoid of these vertiginous نسميها، يعني الvertiginous يقصد بالديزينس واللايت هيدنس. عادة الترو cerebellar ataxia ما يصير عندهم هاي الديزينس and light headedness. okay؟ بينما أبو الفيستيبولار نير أو اللابرنثين يقول لك دايخ، عندي دوخة كلش قوية، مدى أقدر أتحرك، راسي ضيف تربية. هاي ممكن تكون due to vestibular or labyrinthine. بينما أبو الترو cerebellar ataxia، هنا شباب احنا يعني ممكن تلقى الديزينس
بالأكيوت سيربيلر أتاكسيا، يعني إذا كان هيموريج داخل السيربيلم أو انفاكشن ممكن بالبداية هم يعطيك ديزنس، فوميتنج، نوزيا تصير. بس من اكو كرونيك فورم او ديو تو ديمالينيشن او كرونيك فورم سب اكيوت او كرونيك ما تلقى هواي ديزنس واللايت هيدنس، عكس الفيستيبولار ليجن والليبرنثايتس يصير لا رأسا مباشرة يصير عند المريض ديزنس، نوزيا وفوميتنج سريع تصير. اوكي. Sensory disturbance can be also be occasional simulate the imbalance of cerebellar disease. إذا عندنا أتاكسيا أخرى نسميها sensory ataxia. شنو هي sensory ataxia؟ due to involvement of the joint position اللي هو وين يكون بالدورزال كولوم. فإذا كان عندي dorsal column lesion أو كان عندي severe neuropathy ممكن ألقى شنو sensory ataxia. إذا due to sensory nerve involvement. sensory ataxia شلون أعرفها؟ sensory ataxia من المريض مفتح عينه ما يحس بكل شيء ولا يحس بأتاكسيا، بس من تقول له غمض راح يعتمد على اليمن على الجوينت بوزيشن في تحديد البالانس مالته. رأسا من تقول له غمض اطبق رجليك سوا، مد ايديك نسميها رومبرغ ساين، هذا راح رأسا يوقع المريض. او مريض يقول لك ما بي شيء دكتور بس من ينطف الضوء ما اسيطر على نفسي اوقع. يقول لك ما بي شيء دكتور بس من بالحمام من اطب جو الدوش اغمض عيني رأسا اوقع. فهاي ديو تو وات؟ ديو تو سنسري اتاكسيا نسميها. اذا الاتاكسيا لازم تفرق بينه اكو ديو تو سيربيلم والافرنت باثوي مالته، وممكن ديو تو ليبرنثين اور فيستيبولار نيرف ليجن، وممكن يكون ديو تو سنسري اتاكسيا. اوكي. الاتاكسيا راح نقسمها الى اكيوت، سب اكيوت اند كرونيك، او hereditary and acquired ataxia. اذا التقسيم الاول على التايم والتقسيم الثاني على الكوز مالتها. الاكيوت سب اكيوت اند acute hours to days يعني ساعات او ايام. من يجيك واحد عمره 60 سنة رأسا مباشرة imbalance خلال ساعات او خلال دقائق، تفكر رأسا مباشرة في الفاسكولار، هذا due to cerebellar infarction او hemorrhage. من يجيك واحد لا الكحول صار له مثلا ساعات بدا تجي بالهيستوري مالته تلقاه بانه هو شارب، فاذا الكحول انتوكسيكيشن شارب بكثره، او ليثيوم بويزنينج، او فينيتوين ياخذ هو انتي بيليبتيك دراجز وماخذ اوفر دوز او ماخذ اوفر دوز باربيتوريت، راسا يصير عنده انستيدينس، اذا ديو تو انتوكسيكيشن. اكيوت سيربيلايتس عندنا الفارسيلا، البوليو، الكاوساكي، ذني فيروس يضربون السيربيلم، فممكن يجي المريض acute cerebellitis. cerebellar abscess ممكن يجي خلال أيام، خاصة إذا كان المريض عنده chronic otitis وصاير عندك cerebellar abscess accumulation موجود بالسيربيلم، فممكن نعتبره acute خلال days يجيني. و post infection syndrome especially after varicella sometimes بعد ما يضرب الفيروس يكون post infection نسميه، أما autoimmune process تضرب لي السيربيلم فنسميه بوست انفكشيوس سيندروم. سب اكيوت دايز تو ويكس، لا هسه نجي الى ايام الى اسابيع، ايام الى اسابيع. انتوكسيكيشن، سيرتن انتوكسيكيشن قبل كانوا يستخدمون مثلا الميركوري او السولفنتس او الغازولين او الجلو، هذا الصمغ لأني كانوا يستخدمون قبل، هسه أقل. مثلا الجلو يستخدموه بصناعة الأحذية أو الجنط أو كذا، يتعرضون إلى كميات كبيرة من هاي المادة، فيصير عندهم cerebellar degeneration ويصير عندي أتاكسيا. سايتوتوكسيك كيموثيرابي لحد الآن السايتوتوكسيك كيموثيرابي ممكن يسبب لي شنو أتاكسيا، يضرب لي السيربيلم اللي نعطيه بالكيمو ثيرابي فور كانسر. Degenerative of cerebellar vermis may be due to combined effect of alcoholism and malnutrition, particularly deficiency of vitamin B1 and B12. راح نجي، بس هذا يكون واحد يشرب يومية فترات طويلة وعنده malnourished، فيصير عنده degeneration due to B1 and B12 deficiency.
تيومر cerebellar glioma or metastatic tumor ممكن يجي خلال أسابيع التيومر ينمو بصورة سريعة جلايوما، أو ميتاستاسيس من اللانج من البريست بالفيميل أو other site من ميتاستاسيس يروح المن للسيربيلم، فنلقى المريض نسوي له MRI نلقى فد ماس موجودة هي بسبب الأتاكسيا. demyelination multiple sclerosis هو common باليونج patient female or male يجيك أتاكسيا over days or weeks، تسوي الMRI تلقى عنده فد plaques موجودة due to demyelination. chronic months to years يعني صار أشهر طويلة صار سنوات، ممكن يجي to paraneoplastic cerebellar ataxia associated with a number of different tumors and autoantibodies. شنو معناها؟ احنا مثل ما قلنا بالمحاضرة السابقة اكو paraneoplastic effects، فهذا البارانيوبلاستيك يضرب لي شنو؟ يضرب لي السيربيلم، يعني كأن يكون بريست كانسر او اوفريان كانسر، تظهر عندي انتي بودي نسميه انتي واي او، هاي وين تقعد على السيربيلم وتسوي له ديجنريشن، او سمول سيل لان كانسر ادي انتي بي كيو تايب فولتج جيتد كالسيوم شانل، ذني يقعدون على هاي الشانل مو بالسيربيلم ويسبب لي شنو؟ يسبب لي هذا الانتي بودي العفوي يقعد على السيربيلم ويسبب لي شنو؟ يسبب لي ديجنريشن. فاذا هي يسميها بارانيوبلاستيك افكت مال الكانسر. يعني اتذكر مريضه اجتي عندها اتاكسيا، سكرين كان نورمال بالبدايه، بعد فتره سوينا سكرين اخر ظهر عندها هي اكو اوفيريان كانسر، والسبب بانه شنو؟ هذا بارانيوبلاستيك مال الاوفري اللي هو انتي واي او. inherited disease مثلا واحد عنده اتاكسيا، ابن عمه عنده اتاكسيا او عمه عنده اتاكسيا او ابوه عنده اتاكسيا، فهذا run in families اللي هو inherited gene اللي هو inherited ataxia. drug like amiodarone phenytoin for chronic use يسبب لي شنو؟ ذني الاميودارون والفينيتوين ممكن تستخدمه لمدة سنوات ممكن يسبب لي اتاكسيا. اوكي، اذا ذني هن الكرونيك فورمز، كرونيك فورم اوف اتاكسيا اللي هو الكوزز مالته. اجي اخذ inherited ataxia. الانهيرتد اتاكسيا اذا اكو عندي جين معين سبب لي run in families، هذا سبب لي هاي الاتاكسيا. هذا اني اقسمها الى autosomal dominant autosomal recessive or maternal يسموهم mitochondrial models of inheritance. اذا dominant recessive and mito. الاوتوسومال دوميننت كل هواي الانواع مالته نسميها سباينوسيربيلر اتاكسيا من تايب 1 الى تايب 30 نوع بيهن، ما راح ندخل بتفاصيلهن. راح نجي على الاوتوسومال ريسيسيف اتاكسيا، فانت بس بدك تعرف بين اكو اوتوسومال دوميننت اكو اوتوسومال ريسيسيف اكو ميتوكوندريال. الكمان هو الريسيسيف اكثر من الدوميننت هتشوفه. اوكي، الاوتوسومال ريسيسيف اتاكسيا الكامنست وان هو شنو؟ هو الفريدريخ اتاكسيا. This is the most common form of inherited ataxia comprising 1/2 of all hereditary ataxia. إذن هو most common form، تقريبا نص الهيريديتاري ataxia تمثل. It can occur in classic form or in associated with genetically determined vitamin E deficiency syndrome. أما تجي الكلاسيك اللي راح نحكي عليها، أو sometimes vitamin E deficiency يسبب لي نفس الحالة مع الفريدريخ اتاكسيا نسميها genetically determinant vitamin E deficiency. ايضا genetically determinant vitamin E deficiency هذا من تعطي فيتامين اي يستعدل، بس هو يشبه الفريدريخ اتاكسيا. اوكي، فلذلك كلينيكالي ما تقدر تميزهم، فاحنا دائما نعطي محاولة مع الفيتامين اي نشوف اذا اكو استجابة، اذا معناها هذا فيتامين اي deficiency syndrome. Symptoms and sign. Friedreich ataxia present before 25 years of age. إذا قبل 25 سنة تبدي progressive ataxia. The lower extremities are more severely involved than the upper ones. عادة تبدي بالlower extremities، من تمشي يبدأ عند الاتاكسيا. اوكي، بس يعني نقطة مهمة على الاتاكسيا، انت من تريد تفحص اتاكسيا اهم فحص بالاتاكسيا هو المشي. نقول للمريض امشي، واذا لقيت مشي تعدله قول له امشي تانديم جيتس او هيل توز جيتس. اوكي،
اللي هي نجي نشرحها بالعملي. إذا progressive attack اللور لم أكثر من upper limb تلقى عندهم muscular skeletal deformities اللي هي شنو هي scoliosis أو بسكيفاس بسكوينافارس. هسه راح أسوي لكم الصور مالتها مال المسكولار سكيليتال deformities. وأيضا من أفحصها ألقى extensor plantar response يعني بابانسكي positive، نفس الوقت absent deep tendon reflexes، وألقى عنده weakness distally أكثر مما هو proximally. ليش extensor plantar response وليش absent tendon reflexes؟ ليش مو هذا extensor plantar response upper motor يعني بابانسكي absent tendon reflexes هي lower motor؟ لأنه حقيقة هو يصير عندنا degeneration بالspinal cord فيسبب لي plantar up يعني بابانسكي signs of upper motor، ويسبب لي بنفس الوقت degeneration بالperipheral nerve فيسبب لي absent tendon reflexes. فتلقى combination upper و lower ممكن عندهم. loss of vibratory and proprioceptive sensation occur. نعم ممكن يسبب لي loss of vibratory and proprioceptive sensation. من تفحص الفايبريشن والجوينت بوزيشن تلقاها lost. هذا هو السكوليوسيس، هاي هي البسكيفاس بعد musculoskeletal deformities. اوكي اذا هو مو بس عنده joint position loss بس تلقى عنده ايضا other features of hereditary ataxia. cardiac involvement 90% من عندهم يكون عندهم cardiac involvement، نسبة مو قليلة. عندهم cardiomegaly تلقى، عندهم symmetrical hypertrophy تلقى، عندهم بالفحص murmurs تلقى عندهم بالاي سي جي conduction defects. فاذا اي مريض عنده شك بيه بانه فريدريخ اتاكسيا لازم نسوي له شنو cardiac examination و investigation كايكو كاي سي جي. اوكي. moderate mental retardation or psychiatric syndrome are present in a small percentage of patients. نسبة قليلة من عندهم تلقى عندهم mental retardation بس الأغلبية لا المنتيشن مالتهم normal. a high incidence of diabetes mellitus 20% من عندهم تلقى عندهم diabetes، فلذلك أهل فريدريخ أتاكسي لازم نسويهم screen for diabetes. اوكي ليش هذا associated with insulin resistance and pancreatic beta cell dysfunction يصير عندهم فتسبب لي الديابيتس. median age of death 35 years لل 35 سنة يتوفون للأسف. women have significantly better prognosis than men، الwomen ممكن تطول أكثر من المين. MRI of the spinal cord show atrophy also slightly atrophy of the cerebellum ما يكون. بنسوي له MRI تلقى atrophy بالspinal cord وatrophy واضح بيمن بالسيربيلم. إذا هذا هو فيما يتعلق علما بالفريدريخ أتاكسيا. حكينا عليها والكلينيكال ساينز سيمتومز مالتها اللي موجودة والمسكولار ديفورميتيز الواضحة اللي عندهم. هسه أجي على انفستيجيشن الأتاكسيا بصورة عامة. يعني مريض عندي أتاكسيا شو أسوي له انفستيجيشن حتى أعرف سبب الأتاكسيا؟ أسوي له بلاد ستاديز اللي هي كومبليت بلاد بيكتشر. أسوي له ليكون عنده مثلا سويت له كومبليت بلاد بيكتشر لقيت عنده ميجالوبلاستيك أنيميا. تفكر بيما فكر واحدة من أسبابها وشنو هو؟ فيتامين B12 deficiency. اوكي sometimes حتى الهايبوثايرودزم تسوي لي أتاكسيا. ألقى الكهول ليفل أدور إذا كان أكيوت أتاكسيا فقاعد رأسا نشوف انتوكسيكيشن مال الكهول. أنتي كونفولسيف دراج ليفل إذا هو كان ياخذ مثلا على إبيليبسي وأدى ياخذ تيجريتول أو فينيتوين رأسا أسوي له ليفل ألقى عالي أدى توكسيسيتي. إذا فيتامين إي ليفل ممكن قلنا يكون due to فيتامين إي deficiency وبارانيوبلاستيك أنتي بادي بانلز. وإذا شكيت ما لقيت السبب فممكن هذا الأتاكسيا due to بارانيوبلاستيك أنتي بادي بانل كان يكون أنتي يو أو أنتي اتش يو مثل ما قبل شوية شفنا بالأوفريان كانسر وبالسي اي لانج. اوكي هذني الستاديز اذا بلاد تيست مهمات حتى الشخص الأتاكسيا. اوكي مهمات حتى الشخص الأتاكسيا. بس انت يعني ذني الستادي تقول دكتور يعني لازم اسويهن ذني يعني باو. اذا انت اجاك المريض عمره 60 سنه sudden onset of ataxia هو طبعا ماكو داعي تدز الكحول ليفل وانتي كونفولسنت دراج ليفل، لا سوي له سي تي لقيت سيربيلار هيموريج خلاص بعد ما تدور ذني. بس اذا ما لقينا كلير
لا ندور نبحث بالبلاد تيست اذا الكحول انتوكسيكيشن اذا كان اكيوت او فيتامين اي ليفل ممكن، او اذا كان كرونيك ادى بارانيوبلاستيك. اذا هاي راح تعتمد على الواي باراميتر حتى ندز ذني التيستات. اوكي. Neuroimaging. Brain imaging is useful for demonstration posterior fossa tumor or malformation, cerebellar infarction or hemorrhage, cerebellar atrophy due to degeneration. إذن السوبريوريتي هو استخدم شنو؟ استخدم الام ار اي لانه يطلع لي البوستير فوس اوضح. اوكي. بس انت اذا ما عندك ام ار اي وبالطوارئ اجاك المريض، لا دز سيتي سكان، دز سيتي سكان. فاذا اكيوت اونست اوف اتاكسيا وانت بالطوارئ دز سيتي سكان. بس الام ار اي سوبيريور للسيتي سكان بانه يطلع لي مثلا ديمالينيشن مالتيبل سكليروسيس، بينما السيتي ما يطلع لي مالتيبل سكليروسيس، ويكون better visualization للسيربيلم هو الام ار اي. بس بالاكيوت وانت بالطوارئ لا، السي تي is enough to diagnose cerebellar hemorrhage مثل ما نعرف، او cerebellar infarction. اوكي. اذا البلاد ستاديز قلنا والنيورو ايمجينج قلنا. البرايورتي طبعا النيورو ايمجينج برايورتي، اي اتاكسيا لازم بالبدايه خاصه اذا كانت اكيوت تدز على النيورو ايمجينج اول ما تدز. اوكي. سي اس اف يعني حسيت المريض بانه عنده اتاكسيا، عنده فيفر، فكر بمن بهذا البيشنت عنده سيربلايتس، فاكيد تسوي له سي اس اف. اوكي. جينيتيك ستدي في حاله بانه شكيت انت هاي هيرديتري اتاكسيا، فاكيد تدز جينيتيك ستدي. اذا لو تلاحظون الانفستيجيشن هي الانفستيجيشن بصوره عامه للاتاكسيا، يعني مو انت تدزهن ذني كلهن اي مريض يجيك اتاكسيا، لا، اكيد هيستوري كلينيكال اكزامينيشن راح يدليك بانه هو وش تايب اوف اتاكسيا. مثل ما قلت اجاك واحد شاب مثلا وجايبي الشرطه وقايل لك دكتور هذا مخمور، انت اكيد تعرف بانه هذا هو السبب. هو شنو؟ الكحول ممكن يكون احد الاسباب، فدز على الكحول ليفل. اوكي. وبنفس الوقت ايضا تدز سي تي سكان ليكون عنده هيموريج موجود، فماكو داعي تدز جينيتيك تيست ولا اكو داعي تدز على اذر انفستيجيشن الاخرى اللي ذكرناها، لانه ممكن من تشخيص واحد اقرب الى انفستيجيشن واحده انت تشخص. اوكي. يعني فلذلك هذا اللي هن بصوره عامه التيستات تعتمد على هيستوري كلينيكال اكزامينيشن حتى تكون اقرب الى الصوره. Treatment of ataxic disorder. The most important goal in the management of patients with ataxia is to identify treatable disease entity. Mass lesion must be recognized promptly and treated appropriately. Paraneoplastic disorder treated by removal of primary cancer or by immunotherapy. شنو معناها؟ معناها إذا عندك أتاكسيا ولقيت السبب مال الأتاكسيا، كان لقيت بأنه ماس، شيل هاي الماس. أوكي؟ أو كأنه لقيت بأنه هذا paraneoplastic مال تيومر، removal of tumor، وتبدي immunotherapy للبارانيوبلاستيك لأن هي أنتي بادي فتبدي لها immunotherapy. لا، لقيت بأنه المريض عنده مال absorption syndrome، هذا المال absorption syndrome هو المسبب الأتاكسيا، كان يكون celiac disease. أوكي. فرأسا تصحح هذا المال absorption إذا كان أكو إلى تصحيح، وتعطي فيتامين اي ديفيشنسي اذا لقيت انت المريض عنده فيتامين اي ديفيشنسي. على العموم احنا اي مريض عنده فريدريخ اتاكسيا فورم يعني يشبه الفريدريخ اتاكسيا ندز على سيرم فيتامين اي ليفل، وايضا نعطي فيتامين اي كترايل اوف ثيرابي. ايضا فيتامين بي 1 and B12 level in serum should be measured. اذا شكيت بانه عنده هو B12 deficiency او B1 deficiency، الهيستوري مثل ما راح نجي هسه بالموضوع القادم على البي 1 ديفيشنسي، شكيت الدز بي 1 ليفل، او اذا كان بي 12 ديفيشنسي ايضا مثلا طلعت لك ميجالوبلاستيك انيميا بالسي بي سي الاول دزيته وفكرت بانه هذا عنده بي 12 ليفل. وايضا ريبليسمنت اوف فيتامينز اكيد راح يكون هو الجول اوف ثيرابي اذا اكو ديفيشنسي بهم. هذا فيما يخص بانه شنو التريتمنت اوف اتاكسيا. لو نلاحظ التريتمنت اوف اتاكسيا هو التريتمنت اوف ذا اندرلاين كوز شباب. بس اكو عندي مثلا انت اجاك المريض عندهم بالعائله اتاكسيا سوري،
فانت شو تسوي بهاي الحاله؟ تدزه جينيتك، اذا لقيت اكو جينيتك بوزيتيف اذا هيريديتري اتاكسيا. حقيقه الهيريديتري اتاكسيا لحد الان ماكو عندنا فدي تريتمنت لها. صح اكو بروميسنج يعني بالجين ثيرابي او باشياء اخرى اللي هي ongoing، بس لحد الان ماكو فد بروف الها. مثلا اتاكسيا ديو تو ستروك، انت بعد خلص تعالج الستروك، او اتاكسيا ديو تو هيموريج، خلاص انت بانه تعالج الهيموريج، سواء هذا كان evacuated hemorrhage السايز مالته كبير تحاول بانه removal by surgery، او اذا كان مالته السايز صغير conservative treatment. يعني اللي اريد اوصلكم اياه هو ماكو فد ديزيز اسمه بحد ذاته اسمه اتاكسيا هذا العلاج مالته، لا، هو الاتاكسيا ناتجه عن عده اشياء ممكن سببها تكون مثل ما ذكرناها بالمحاضره، فانت تعالج الاندرلاين كوز، الاندرلاين كوز للاتاكسيا انت تعالجه. نجي على موضوع اسمه فيرنيكس انسيفالوباثي او اسمه فيرنيك كورساكوف سيندروم. The presentation of Wernicke encephalopathy شلون يجيك المريض او المريضه؟ تجيك ophthalmoplegia، اذا عندها شنو ازدواجيه بالرؤيه، اتاكسيا، عندها اتاكسيا وانستدينس and confusion، وايضا disorientation confusion تجي المريضه. اذا عفتها بدون تريتمنت كان progress to irreversible deficit of Korsakoff syndrome، راسا راح تتحول الى كورساكوف اللي هو short term memory impairment، يصير وياها short term memory impairment. هذا الفيرنيكس كورساكوف هو ناتج منين؟ result from unacquired nutritional deficiency of thiamine، اللي هو تعرفون ثيامين B1. فالمريض اللي يصير عنده B1 deficiency نسميه فيرنيكس انكيفالوباثي، واذا ما عالجته يتحول الى كورساكوف اللي هو شنو فيرنيكس انكيفالوباثي؟ ophthalmoplegia, ataxia and confusion. Okay. Korsakoff هو صار short term memory impairment. Thiamine and other vitamins is coenzyme in the glucose and lipid metabolism. إذا هذا يكمن أهمية الثيامين، هو coenzyme بالجلوكوز والليبيد ميتابوليزم وبالأمينو أسيد برودكشن and neurotransmitter synthesis. إذا أهميته تكمن بتدخله بهاي الأشياء بالجلوكوز ميتابوليزم بالليبيد ميتابوليزم والأمينو أسيد برودكشن. Okay. ويعتبر ك neurotransmitter synthesis. Because thiamine stores is relatively small، لأنه عندنا الستور بالثيامين بالبدي هو قليل، وعندنا largely turnover daily turnover نحتاجه بهاي العمليات اللي قلناها، فالديفيشنسي يحصل خلال 2 إلى 3 weeks of low intake of vitamin. إذا لا تلاحظون الوقت كلش قليل نعتبره من يصير عندنا فقدان بالبي 1 وما عندنا تعويض. شلون تلقاه؟ وين تلقاه هذا الفقدان؟ تلقاه بالالكهوليك بيشنت، مريض الكهول، هافي الكهول، مو الكهول عادي، لا الهافي الكهول، فمال ابزوربشن، فتلقى عنده بي 1 يصير عندي ديفشنسي. او بالهايمر اميسيس جرافيدارم بالبريجننسي، تجيك بالفيرست ترايمستر هواي تتقيأ وما تشتهي تاكل، ما تقدر تاكل، فرأسا اسابيع وراها تبدي عندها شنو؟ الفيرنيك كيفالوباثي. فراح تشوفون بنات اللي راح يداومون ويكونون ان كونتاكت ويا البريجننت ليديز، راح تشوف بانه عندهن يكون هايبربس جرافيدارم. اذا جتك كونفيوجن، اوبثالموبليجيا، اتاكسيا، فتفكرين بال فيرنيك انكيفالوباثي. سيستميك مالجنسي ديو تو مالجنسي ديبليتيتنج، يكون مال نولج، فيصير عندنا ايضا ممكن بي 1 ديفيشنسي. هيمو ابريتونيال دياليسيس، جماعه الدياليسيس ممكن يصير عندهم بي 1 ديفيشنسي ايضا. جاستروانتستينال سيرجري، جاستروانتستينال سيرجري ايضا يصير عندهم ديفيشنسي، خاصه اذا كان بور فيدينج فتره طويله ايضا يصير عندهم ديفيشنسي. prolonged intravenous feeding، ذول اللي يدخلون باي سي يو بار سي يو ويعطوهم بس اي في فيدينج، فتلقى عندهم بي 1 ديفيشنسي. انوركسيا، طبعا الانوركسيا نرفوزا، يمتنع المريض عن الاكل لسبب سايكاتريست، فتبدي المريض او المريضه يكون عندهم ديفيشنسي مرور الوقت باي بي 1. والجماعه الايدز هم يعني بالادفانس ممكن يصير عندهم بي 1 ديفيشنسي. اذا ذني اللي الاشياء اللي يسوون شنو؟ البي 1 ديفيشنسي، وبالنتيجه شو يسوون؟ يسوون فيرنيك انكيفالوباثي.
الهايبر ابسس جرافيدام بريجنسي حقيقة هواي راح نشوفها، هواي راح نشوف هايبر ابسس جرافيدام بريجنسي من أحد الأسباب، فتفكر بيها. Treatment is by thiamine given immediately commencing at 50 to 100 milligram parenterally in the acute stage may continue for several days. رأسا أنت تعطي 100 ملغ parenterally حقيقة 50 إلى 100 ملغ parenterally بالأكيوت ستيج وتستمر تعطي يوم ورا يوم، يعني مو تعطي جرعة واحدة وتوقف، لا حد ما يتحسن عندك المريض. لذلك انتم لو تشوفون اكو قبل يعني نسميه كوما كوكتيل، اذا مريض جاكم كوما او كونفيوز المريض وما تعرف انت الاسباب او يوحي لك بانه المريض عنده الكحول، من ضمن الاشياء تعطيها بي 1 اي في بالطوارئ. ليش؟ لانه خاف يكون عنده هذا بي 1 deficiency المريض. Thank you very much. Okay. I hope you understand the lecture. For any question, I am ready to answer in the ironology.